Salut mes amis et mes abonnés, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on a fait une petite vidéo pour les L3 microbiologie, module systématique des prokaryotes. قلنا هذه la dernière partie اللي مازال ما درتهاش باش نروحوا une autre module اللي هو BMJJ, biologie moléculaire et génie génétique. D'accord. L'utilisation d'un galerie APE. وشنو هو le galerie APE? Parmi l'identification de micro-organismes par la réalisation rapide et facile de tests biochimiques miniaturisés, il s'agit d'un ensemble de petits types prêts à l'emploi. Il existe plusieurs types de galeries APE. واش معناها؟ باش يكون عندنا الكائنات الحية نديرو تحاليل كلية وتكون سهلة وسريعة وكاملة. حنستعملو هذا لو galerie APE اللي فيه 20 ميكروتوب. بون عندنا دي زيكزامبل تاع galerie APE اللي يوتيليزيوهم بزاف حنذكروهم و لي زوتر ثاني يوتيليزي مي ماشي بزاف. عندنا لو APE 20 pour les entérobactéries, APE staph pour les staphylococcus, APE strep pour les streptococcus et APE candida pour l'ulivure et etc. de galerie APE. سما واش نفهمو خلاصه هذا APE هو سيتان تيست بيوشيميك سهل وسريع ويمدلنا résultat complètement. D'accord. On a commencé par le premier galerie APE 20 pour les entérobactéries. واش نديرو حنتعرفوا شنو هو لو galerie APE 21. Le but تاع هذا le galerie caractériser et identifier précisément une bactérie à l'aide d'un série de tests biochimiques. واش معناها؟ ندو une bactérie باش نكتشفوها بيان نعرفوا لي زاناليز تاعها كاملين. La galerie est constituée de 20 microtypes, فيه 20 microtypes contenant des milieux de culture déshydratés. Le milieu de culture déshydraté permettent d'identifier des bacilles gram négatifs. Les grammes négatifs appartenant à la famille entérobactérie. باش يكونوا تابعين لا فامي انتيروباكتيري. هذا هو لو galerie APE تاعنا. تجي فيه 20 ميكروتيب، تجي 10 من بعد 10 يجي ان اسباس بيناتهم. هذا هو الميكروتيب وهذه الفوقانيه تاعنا هو لي كوبول. كنتعرفوا على لونسومونسمون تاعنا كيفاش نديروها بالنسبه لهذا لو galerie APE 21. L'ensemencement de la galerie se fait en introduisant la suspension bactérienne dans chaque microtube à l'aide d'un pipette Pasteur en verre stérilé, pointe appuyée à l'intérieur et sur le côté pour éviter la formation de bulles. واش معناها؟ يعني نحكموا لا بيبette Pasteur نتاعنا نونسومونسمون لو ميليو دو كولتور تاعنا ندو منو هكا واحد 5 مليلتر ومن بعد اجوتوها في لو كوتي لهنا في الجانب نتاع لو ميكروتوب تاعنا وناجوتو. علاش؟ باش نيفيتو لي بول فقاعات ما يديروناش اون بلوس دو سا باش نغوبلو كامل لو ميكروتوب ديالنا. داكور. دوك نوري لكم رسمي وضح لنا كيفاش ناجوتو لا بكتيريا لا سيبوسو دو بكتيريا نتاعنا اكوتي. الشروط اللي لازمين باش نديرو هذا لو galerie APE 21 ويكون صحيح وشنو هما؟ عندنا لي كونديسيون شونتيون فري 18-24 لازم نجيبو عندنا عينه تكون فريش ما تفوتش عليها 18 ساعه حتى 24 ساعه. داكور. دوزيام chose coloration de grammes négatif ou plus. يعني نديرو لا coloration de grammes باش نعرفوا اسكو غرام نيجاتيف ولا غرام بلس. داكور. oxydase test كيكون عندنا بلو يعني بلس، عندنا بلو يعني بلس. ها هي une petite schéma. عندنا هذه لاباط بيتريك تاعنا ندو بالبيبات باستور ميكرو بيبات ندو شويه نحطوها في 5 مليلتر دو سالين ستيريليزي ونخلوها ان مومون ومن بعد نكتب الميكرو بيبات دو باستور ونعاودو ناجوتو في الكالغي تاعنا اكورتي قلنا باش ايفيتو لي بيل. دونك نوريكم لا ميثود صحيحه اللي تخدموا بها على لو كالغي APE 21. La méthode.
نفترض بما انه عندنا 20 ميكروتوب، تما شاك ميكروتوب كيفاش نديروا له كيفاش ناجوتو فيه الشونتيون ديالنا. داكوغ. بالنسبه لي تيب اللي فيهم سي اي تي في بي جيل رومبلي دو سسبونسيون لو ميكروتوب الى كوبول، يعني نعمروهم كومبليتمون. مي لي تيب ا دي اش LDC, DDC, H2S, IRE remplis par l'huile de paraffine pour créer l'anaérobiose. لازم نديرو لها زيت تاع l'huile de paraffine باش نكريو وسط الهواء. Remplis le support par l'eau pour former une chambre humide. Le support تاع لو غالري API نعمروه بلو دو ستيلي، علاش؟ باش تكون عندنا نكونو غرفة فيها الرطوبة. La galerie est posée dans le support et on met la couvrage par-dessus. واش معنى درنا هذيك لا شامبر، كرينا هذيك لا شامبر درنا فيها لو باش تكون تكريو اون شامبر ايميدي، اون بعد نحطو لو غالري تاعنا، اون بعد نغلقو عليه بلو كوفراج ونخلوه ان مومون. داكوغ. لا ريزولتا اللي تخرج لنا نوريكم كيفاش تحسبوا كامل. ها هي لا ريزولتا تاعنا. بون ندو شاك 3 تيوب، نقسموهم كامل هكا على 3 تيوب. حنا ندو من لي 3 تيوب ندو جروب 1 2 3 4 5 6، ندو 6 جروب، في شاك جروب كاين 3 ميكرو تيوب. اوكي. ولي 3 جروب اللي يبقاو لنا نخلوهم هادو تاع تيست اوكسيداسيون. عندنا لي 6 جروب، عندنا شاك جروب فيه 3 ميكرو تيوب، لي نيميرو تاعهم 1 2 4. عندنا واش عندنا؟ هذه خرجت لنا موان بلس موان، سما واش ندو بلس خرجت لنا خدنا في 2، نكتبو نيميرو 2. هنا خرجت لنا البلس في ال1 كيما راكم تشوفوا، وخرجت لنا البلس في ال4. شوف خرجت لنا البلس في ال1 وخرجت لنا البلس في ال4، سما واش عندنا 1 بلس 4 تعطينا 5. هنايا خرجت لنا البلس في ال1 نكتبو 1. هنا في كاتريام جروب خرجت لنا البلس فيهم كامل، سما 1 بلس 2 3 بلس 4 7. لو ميم جروب تاعنا لو ميم ميثود 1 2 4 7. لو ديرنيي جروب خرجت لنا البلس في ال1 و 2، سما 1 بلس 2 تعطينا 3. خرج لنا هذا سموه لو كود. هذا لو كود نيميروزيوه لهنايا. واش نديرو هذا لو كود؟ نروحو نشوفوه في لو كاتالوج تاعنا واش يمدلنا لا ريزولتا تاعنا تاع هذا لو غالري APE21 وتاع هذه لي بكتيري تاعنا لي اوتيو بكتيري، ونعرفو واش عنده هذا لي مالادي ديالنا. بون هذا هو لو غالري APE21. جيسبر كو فهمتوه بيان، ولا ما فهمتوش ولا خلوا لي دي كيستيون نعاود ندير لكم ان بيتي ريزومي باش تعاودوا تريكوبيرو. قلنا الغالري APE فيه بزاف، هو تيست بيوشيميك رابيد و فاسيل. عندنا فيه بالنسبه للغالري APE21 فيه 20 تيست بيوشيميك 20 ميكروتوب. هذا لي ميكروتوب واش نديرو؟ عندنا لازم لنا 3 شروط باش نغوبلو لي ميكروتوب تاعنا، اللي هو شونتيون فري ما يكون ما بين 18 24 اور، كولوراسيون دو غرام نيجاتيف او بوزيتيف، اي تيست اوكسيداز. داكوغ. ومن بعد عندنا لا ميثود، عندنا CET VP et gel remplit la suspension et le microtube et le capille complètement, mais ADH, LDC, DDC, H2S et RE remplis par l'huile de paraffine باش نكريو un milieu de culture anaérobiose. اوكي. ومن بعد بعد نديرو لا شامبر تاعنا نعمروها بلو باش نكريو اون شامبر ايميدي، نحطو لو غالري تاعنا ونديرو لو كوفراج ونخلو ان مومون. ومن بعد نشوفو لا ريزولتا تاعنا، نسيتو لي جروب 6 جروب هما اللي نحن نديرو بهم لو كود. في شاك جروب كاين 3 ميكروتوب، يبقاونا 3 جروب خلوهم بجانب. دوك لي 6 جروب اللي فيهم شاك جروب 3 ميكروتوب نشوفوا لو بلس تاعنا ونجمعوا لو بلس تاعنا ونسيتيو لو كود تاعنا، ومن بعد نحكموا هذاك لو كود نفيريفيوه في لو كاتالوج. بون هذا هو لو غالري تاعنا. ان شاء الله تكونوا فهمتوه بيان، ولا ما فهمتوش ولا حطوا لي في لو كومونتير. ما تنساوش ديروا ابوني او جيم، بارطاجوا مع لي زامي تاعكم باش يستفادوا، وتروحوا لاباج تاعنا تلقاو فيها لو ريزومي تاع هذا لو موديل سيستيماتيك دو بروكاريوت،
تلقاو فيها دي زوتر ريزومي اي دي زيكزامان اي دي زيكزارسيس، تلقاو اللين تاعها في لابار دو ديسكريبسيون. نتلاقاو في لو موديل دوزيام اللي هو بيام جيزي. السلام عليكم.